اهلا بكم في حلقة جديدة. لو عايز تعرف ازاي تكتب بالذهبي يبقى انت لازم تتابع الفيديو ده للنهاية. اول حاجة هنعمل نيو، وبعد كده هنكتب 1920 في 1080. اوكي، نكبر دي شوية. بس تمام. عايزين بقى نعمل ايه؟ نعمل هنا كنترول جي، ندوس هنا كنترول جي، نروح ماسكين ديت. بعد كده عايزين بقى ايه؟ نخلي دي اسود، نروح مغيرينها من هنا. نخلي اللي فوق اسود واللي تحت ابيض. تمام، هنروح جايبين دي كده، اللي ظاهرة عندكم ديت بقى نختار دي. تمام، عايزين بقى نغير في شكل الاسود شوية. هندوس هنا، هندوس ديت. بعد كده هندوس على ديت. بس كده، وبعد كده ندوس هنا. اوكي، هندوس على دي، هندوس على ريفرسي. هنحاول نظبط دي شوية كده، نوسع دي كده شوية. تمام، هندوس اوكي. احنا كده خلصنا الباك جراوند. تعالوا الكتابة. الكتابة هنا يعني حسب ذوقك. تمام، انا عايز اكتب بالخط دوت. تمام، هنكتب هنا جولد، هنحول ديت لون ابيض، هنكتب جولد. هو على العموم يعني الكتابة ديت على حسب ذوقك. تمام، جولد. بعد كده نروح مكبرين، هنظبطها هنا. هنحاول نظبط في المسافات، نعملها مثلا -5، أو تمام خليها 0. بعد كده هنروح عاملين ايه؟ نقسمها عليها مرتين. تمام، بعد كده هندوس على دي. هنا هنظبط في الألوان. تمام، درجات الألوان. يعني مثلا نخلي ديت هنظبط برضو الناحية التانية. تمام،
ندوس اوكي. بعد كده نروح لسين هنا، نروح لسين اوكي، هندوس مرتين تاني ونختار اول واحدة. نخليها على ديت. بعد كده نخلي ديت على 21 مثلا، أو 26. في حركة هنا انتوا ممكن تعملوها، تمام؟ تعملوا ايه؟ انا هسمي هنا جولد، وادوس نيو. هتلاحظوا ان ظهرت هنا، تمام؟ بس مرة تانية لو عايزين الطبقة بتاعت الجولد، تمام، ممكن يعني تسهل عليكم، تمام. بس لو عجبك الفيديو او استفدت منه، متنساش تعمل لايك، سبسكرايب، شير، والسلام. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.